شاء الله يكون زابط. ودولي صوت محبوبي دوالي. لك يقبرني ربن الحلوين يلي مشتاق لهم انا قد الدنيا. حاطط لكم موسيقى واجواء كريسماس. قولوا عني انه ما عندي اجواء وقصص كرمالكم. حبيبي يا استاذ فيليب، الله يسلمك يا رب، وميرسي على الجائزة الحلوة اليوم اللي اعطتوني اياها من راديو الرابعة. حبايبي انتم، هلا بصور لكم الجائزة على ال story. حمادة تجمعوا بسرعة، عندي موضوع كثير مهم بدي فضفض لكم. انا مشتاق فضفض. صوتك مريض، صمتك مريب، وعادي بشتاق له غيري فيك. صوتي مريض لانه هلا انا شوي واصل من السفر، ومبارح غنيت منيح الحمد لله، ف بتحب البروستد؟ بحب. أنا مالي أنا من حبيبة الدجاج صراحة، بس بحب. إلي يقبرني ربك. طيب خلينا نطرح موضوع. أول شي أنا كثير مشتاق لكم، وممنون لله اللي خلقكم على محبتكم اللي بتعطوني إياها والدعم اللي بتعطوني إياه. وأنا مثل ما دايما بقول إنه أنا لولا هي المحبة وهذا الجيش الإلكتروني واللي موجود على أرض الواقع عم بدعمني، ما فيني أكون بأي محل أنا بالعالم. بس هيك في كم شغلة أنا okay، في شي هيك أنا زعجني كتير، حابب أنا أطلع فيه أحكي عنه. أول شي كتير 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 عم يزعجني موضوع إنه إحنا كيف عم نطرح الشامي إعلاميا على إنه هو مواد للتقييم. يعني بنكون نحن بقناة إعلامية معينة، فأنا بدي أطلع ترند، بدي حلقتي.